أنا مذ ولدت عرفت قاتل أمتي، فصرخت في مهد الحياة كفاحه. الكل متهم بنزع أظافري، أين الحقوق وتلكم الألواح؟ رؤساء 60 دولة إسلامية بما فيها باكستان ومصر والسعودية وإيران، وما عدا ذلك من الدول التي تعد أهم وأقوى قوى سياسية، اجتمعوا على طاولة في الرياض باحثين عن حل ماذا؟ يبحثون عن سبيل كف عدو الغاشم، عن سفك دماء الأبرياء، عن اغتيال أطفال المعصومين، عن مجزرة إخوان المسلمين في الدين وإخوان العرب في اللغة والقومية. بالله أسألكم، هل وجدوا الحل؟ هل قاموا فيما كانوا يبغون عنه؟ هل أقاموا الأمن في الشرق الأوسط؟ لا، كلا وحاشا. ولماذا؟ لأنهم نسوا أهم درس حفظت الأمم جيلا بعد جيل، ألا وهو وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. إخوتي في الله، التاريخ مقبرة للذين نسوا هذا الدرس المهم، وصفحات التاريخ خير شاهد وأكبر دليل على أهمية القوة وعلى أهمية الحماسة الغزوية. ولنعم ما قاله الشيخ علي الطنطاوي: إذا الرجال لا يسيلون الدماء في سبيل الأرض والوطن، فالنساء يسلن الدموع على انتهاك الأرض والكفن. والقرآن لا يحث على قوة العسكرية فقط، بل إنه جاء بكلمة القوة مطلقا، وهو يفرض على المسلمين الحصول على جميع الأنواع من القوات، سواء كانت علوم طبيعية أي ساينس أو الاقتصاد أو السيطرة على إعلام العالمي، كلها قوات أيها السادة، كلها قوات. إن لم تملكوها وإن لم تحصلوا عليها فلا يمكن لكم أن تفكوا رقبة واحدة عن إغلال الصهيونية أو أي عدو آخر. يقول طفل فلسطيني: الدمع يروي قصة لا تنتهي، يتم وقهر صرخة ونواح، أبي وأمي تحت هدم بدعوا، فبقيت وحدي ما لدي جناح. أبي وأمي تحت هدم ودعوا، فبقيت وحدي ما لدي جناح. قتلوا الطفولة والبراءة والندى، وكأننا في أرضنا أشباح. ولقد كتب قاضي القدر في كتابه أن المرتكب بجريمة الضعف يحكم عليه بالإعدام. أسأل الله تعالى أن يمكننا من جميع الأنواع من القوة، وأن تبقى مقاومة الإسلامية ضد كل عدو غاشم في ميدان القتال والنضال، وأن تبقى هذه المقاومة إلى يوم القيامة. ولله در القائل: أتظن أنك عندما أحرقتني ورقصت كالشيطان فوق رفاتي وتركتني للذاريات تذرني كحلا لعين الشمس في الفلوات، أتظن إنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي؟ عبثا تحاول لا فناء للسائر، أنا كالقيامة ذات يوم آتي، أنا كالقيامة ذات يوم آتي. جزاكم الله.